السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده مع بعضنا غرزة جميلة قوي وبسيطة جدا وسهلة جدا جدا للمبتدئين. بتنفع معانا في شغل الشيلان الصوف، وبتنفع معانا في شغل الكوفيات، تمام، وبتنفع معانا برضو في شغل السجاد، او بنصنع سجاد من خيط الكلين او خيط المكرمية. بتبقى جميلة قوي في الشغل ده. اشتغلها معاكم بالخيط ده، هو خيط هيمالايا. هشتغلها بإبرة 4، هعمل مضاعفات العدد 3 وهزيد في الاخر عليهم غرزتين، يعني بعمل مضاعفات العدد 3 وبزيد في الاخر 2. تمام. هنا هعمل معاكم 24 سلسلة، هزيد عليهم 2 هيبقوا 26 سلسلة. تمام. هبدأ اعمل السلاسل بتاعتي وارجع لكم. طيب حبايبي، زي ما انتوا شفتوا انا بديت الصف الاول بتاعي ازاي. عديت اول 3 سلاسل ودخلت في الرابعة، عملت فيها عمود بلفة وكملت. بقيت الصف كله عبارة عن عمود بلفة. يبقى انا الصف الاول معايا عبارة عن ايه؟ عبارة عن عمود بلفة. طيب حبايبي، زي ما شفتوا انا خلصت الصف الاول بعبارة عن عمود بلفة. ارتفعت السلسلة ولفيت الشغل بتاعي ودخلت في اول غرزة قابلتني، عملت فيها غرزة حشو وكملت لحد اخر الصف بغرزة الحشو.
هنا حبايبي انا شغاله في الصف التالت بتاعي. عملت ايه؟ ارتفعت 4 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي وعديت من تحت من الصف الاولاني اللي هو عباره عن عمود بلفه. عديت اول عمود والتاني عمود والتالت عمود وجيت داخله في الرابع واخده لفتين عشان هعمل عمود بلفتين، وجيت داخله من ورا العمود الرابع وجيت شغاله في الغرزه بتاعتي اللي انا هعمل ايه فيها عمود بلفتين، وجيت في غرزة الحشو اللي هي فوق العمود الرابع، يعتبر غرزة الحشو الرابعة في الصف التاني، دخلت فيها عملت فيها 3 عمود بلفة، وجيت واخدة لفتين تانية على الإبرة وجيت واخدة داخلة في نفس العمود من تحت من قدام كده، عملت فيها عمود بلفتين عشان يديني شكل الفي المجسم ده اللي هو شكل في ملاني يعني. تمام. طبعا حبايبي بنهيها بعمود بلفتين عشان انا بادئه ب4 سلاسل الصف بتاعي، لازم انهيه بعمود بلفتين عشان بيبقى متوازي في الطول بتاعي. هبتدي اعمل بقى الصف الجديد او الغرزة الجديدة بتاعتي. خليكم متابعين الفيديو معايا خطوة بخطوة عشان كل غرزة مختلفة عن اللي قبلها. تمام. طيب حبايبي زي ما شفتوا الصف الرابع عبارة عن غرزة حشو، وهبدأ اشتغل الصف الخامس. ارتفع 4 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي وهبدأ اشكل الغرزة بتاعتي الجديدة.
اتمنى تكونوا ان انتوا وصلتوا معايا لحد الوقت ده، لان كل غرزة مختلفة عن اللي قبلها. تمام. طيب حبايبي، عشان اشكل نفس الغرزة بتاعتي بس بطريقة تانية، ارتفعت 4 سلاسل ولفيت الشغل ودخلت في ورا العمود التالت اللي هما من ال3 عمدان اللي بين الغرزة بتاعتي او ال3 عمدان اللي بين حرف ال V. دخلت في العمود اللي في النص من وراه كده، جيت عاملة عمود بلفتين، وجيت في غرزة الحشو اللي فوقيه جيت مشتغلة 3 عمود بلفة تاني، وجيت واخدة لفتين على الابرة ودخلت تاني من ورا العمود، عملت عمود بلفتين عشان يديني حرف V مجسم فوق بعضيه. تمام كده زي ما انتوا شايفين في الفيديو. هنا حبايبي خلاص وصلت لنهاية العينة بتاعتي. اتمنى ان انتوا تكونوا وصلتوا فعلا معايا لحد الاخر، وتكونوا اتفرجتوا على العينة كلها، وتكونوا اتفرجتوا على الفيديو كله، وتكونوا استفدتوا. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.